يا صباح الجمال. ما تيجوا ندردش كده في موضوع يهم الولاد اللي هم اتعلموا سواقة قبل البنات. ايه رأيك تخليك دايما تحت مبدأ خليك تلميذ شاطر؟ يعني ايه خليك تلميذ شاطر؟ يعني انت مثلا دلوقتي خدت كورس سواقة، بعد ما خدت كورس سواقة بقيت عامل زي اللي مقطع السمكة وديلها وعمال تجري وتعمل وتغرز وتعمل الحاجات اللي انت بتعملها دي. طيب انت مع اول غلطة انت هتلبس. هو بيلبس بالفعل، يعني انا بيجيلي حاجات كتير وكومنتات كتير فيها نفس الموضوع ده. طب ما انا خليني تلميذ شاطر وابدا ان انا احاول ان انا اتعلم اكتر. يعني ايه اتعلم اكتر؟ انا طول ما انا حاسس ان انا تلميذ انا ببقى عندي قابلية ان انا اسمع المعلومة اكتر من مرة، وان انا ابدأ ان انا اشوف معلومة جديدة، وان انا اتحرك بشكل يليق بيا وانا ببتدي اسوق عربية. طيب انا النهاردة بقيت بسوق وحسيت ان انا مقطع السمكة وديلها وبروح وباجي ومش عارف ان انا اغرز وان انا اعمل ملفات بسرعة وان انا افرج بالعربية. انت استفادتك ايه مع اول غلطة وبتلاقي نفسك بتلبس في الحيط؟ وغالبا بتبقى الشباب الصغيرة اللي هي مش مسؤولة، اللي هو ايه، خد عربية باباه، خد عربية اخوه، اللي هي اصلا مش عربيتك. طيب انا النهاردة في الوقت ده خدت عربية حد وخبط. النهاردة اقل تكلفة للخبطة انت بتتكلم في رقم ما بين 5000 جنيه ل 15000 جنيه. طيب انت النهاردة تقدر على الحركة اللي انت عملتها دي تدفع ال 15000 جنيه؟ النهاردة لو انت لا قدر الله وانت بتلف كده خدت الباب معاك تقدر تدفع تكلفة عربية 50000 جنيه اصلاح انك انت تغير بابين مثلا؟ طيب انت النهاردة لما خدت الغرزة وبقيت شبح يا معلم، خلاص بقى محدش بقى قدك، بعد كده انت استفدت ايه؟ انت وصلت لايه لما عملت كده؟ انت بعد ما عملت الحركة خلاص بقت حركة عادية، انما سببت ذعر للناس اللي حواليك في الشارع. طيب كل ما انت بقيت تلميذ كل ما انت بدأت تتحصل معلومة اكتر، وكل ما بدأت تحصل معلومة اكتر كل ما بقيت في سواقتك احلى، وبدأت يكون الناس مطمنين وانت قاعد بتسوق معاهم. طيب الناس بقى المحترفة اللي مقطعة السمكة وديلها، انت بمجرد ما لبست انت بدأت تخاف وتكش من السواقة، واول ما بتخبط العربية بتبدأ تقول كلمة واحدة بس: الكار ده مش كاري، السواقة دي مش لعبتي، انا قبل كده عملت وخبطت. طيب ليه من الاول؟ انا جاي لك اهو من المستقبل وبقول لك ان كل اللي انت كنت بتفكر فيه ده كان غلط، كل اللي انت بتفكر انك انت عايز تعمله ده ملوش اي لازمة. الاول او الاخر العربية دي بالنسبة لي حاجة بتوصلني، آلة بتوصلني للمكان اللي انا عايزه. كلنا عملنا كل حاجة بالعربية، جرينا وعملنا وسوينا. تعالى النهاردة اقول لك شبكة الطرق اللي اتعمل الجديد دي، كل شبكة الطرق دي كلها على بعضها تخليك انك انت تعدي ال 180، وفي الاخر عمل لك ايه؟ عمل لك رادارات على 60 و80، يبقى انت في الاخر مش هتعرف تجري. طيب بغض النظر عن الرادار، تعرف انك انت بعد ال 120 ما تعرفش انك انت تكون مسؤول عن العربية ولا متحكم فيها، وان العربية دي بتتقلب من حجمها طن وشوية تقلب حجمها ممكن 10 كيلو. انت كنت تعرف المعلومة دي؟ طب انت تعرف ان لو قدر الله الاطار الامامي فرقع معاك بعد ال 120 انت لا قدر الله مش هتلحق العربية والعربية هتتقلب منك؟ تعرف المعلومة دي؟ تعرف؟ طيب ادام ما تعرفش يبقى انت لازم انك انت تتوعى اكتر، وتبدأ انك انت تحاول على قد ما تقدر تجتهد في انك تفهم ايه الآلة دي. الآلة دي لو انت معرفتش تسيطر عليها خلاص بلح. فهمني؟ ما تحاولش تجازف، خليك دايما تلميذ وتعلم من اللي حواليك. خد خبرة سواق الميكروباص، وخد خبرة سواق التاكسي، وخد خبرة سواق الملاكي، خد خبرة ابوك من عمك من خالك، خد خبرتك من كابتن مؤمن. بعد كده بتجمع الخبرات دي كلها ويبقى عندك حاجة اسمها شخصيتك في السواقة. شخصيتك في السواقة دي ما بتتغيرش طول العمر، انت بيبقى ليك شخصية معينة تبدأ انك انت
تمشي بيها، ما بتتغيرش. خلاص اي حد يجي يقول لك معلومه جديده ما بتتغيرش معاك. طيب اعمل انا ايه بقى في الوقت ده؟ خلاص بمجرد ما كونت شخصيتي في السواقه، خلاص بقيت ان انا بسوق بالشخصيه دي، ما عنديش قابليه ان انا ازود عليها معلومه. طيب في الوقت ده انت بتسوق بشخصيتك وما بتتغيرش. اتعودت على عفرطه هتفضل على طول متعفرط. اتعودت على الهدوء هتفضل على طول هادي وجميل ولذيذ والدنيا كويسه معاك. انا بقى بقول لك ايه؟ خليك وسط. الوسط حلو. زي ما انت محترف غيرك محترف اكتر، غيرك محترف اكتر. فاهمني؟ يعني مثلا انت مثلا فاكر انك انت لما تعمل الحركه دي انت كده بهدلت الدنيا. لا بالعكس، على فكره في ناس بتعملها احلى منك واشطر منك وتحكموا في العربيه اكتر. حاول تخليك تلميذ. حاول ما تكونش انك انت تحسس الناس اللي جنبك ان انت مقطع السمكه وديلها. تمام؟ تابعوني في فيديو جديد مع مؤمن الجزار بتاع تعليم سواقه. السلام عليكم.